السلام عليكم، كي راكم دايرين الزينات؟ كي راكم صحيحه؟ ان شاء الله ديما تكونوا بخير يا البنات. اليوم كما كتشوفوا اليوم جيت نشارك معكم كعك مقلي، ان شاء الله يعجبكم. نتو البنات دقيقة. شوفوا البنات، عندي هنايا عندي ربع كاس عصير برتقال، ربع كاس، بسم الله، ربع كاس عصير برتقال. هنايا عندي ربع كاس زيت، راني مكيلتهم كاع كيف كيف. ها كي ديروا ربعه، ها ربعه، ها ربع كاس زيت. عندي هنايا ربع كاس سكر، كاع ربع، كاع ربع، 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 كاع كيف كيف. شوفوا هنايا البنات، هنايا الشيرات نخلطو، ذوبوا السكر مع الزيت مع العصير. نخلطو مليح مليح المكونات. نزيدو البنات قرصة تاع الملح، قرصة تاع الملح ضرورية، شوية عطاي قرصة تاع الملح، قرصة تاع الملح. عندنا هنايا حبه تاع البيض، شوف حبه تاع بيض، بسم الله، حبه تاع البيض. نخلطو هذيك الحبة تاع البيض مليح مليح. هنايا الشيرات شنديرو؟ نديرو علبة تاع يايوت، تبغوا ديرو yaourt nature، تبغوا ديرو بذوق اللي تبغوه. انا اليوم هنايا عندي ذوق الليمون، هنايا عندي ذوق الليمون. تعرفوا البنات غادي نديرو دروك، نروحو نميكسيو كلش مع بعض. شوفوا البنات ميكسيو، تبغوا تكملوا بال fouet تكملوه. هنا البنات بعد ما ميكسيت المكونات تاوعي، شوفوا البنات دقيقة. هنايا الشيرات بعد ما كملنا الخليط تاعنا، شوف بعد ما ميكسينا الزيت السكر الحبة تاع البيض واليايوت، غادي نزيدو الشيرات هنايا مبشور تاع البرتقال، ولا تقدروا ديروا la vanille. نخلطوها هكا. هنا البنات شو باقي لنا حبه الفرفاره، نديروها هي الاولى هكا. نديرو حبه تاع الفرفاره، هكا البنات. بعد ما كملنا شوفوا باقي لنا الفرينة، حبه تاع الفرفاره خلطوها هنايا قبل باش ما ديرناش فقاعات. هنايا بالفوي، هذا يساعد احسن خير من المغرفه. هاي انحلت لنا كاع الفرفاره تاعنا. دوك البنات غادي نديرو الفارينه، بسم الله. الفارينه البس هذا. لازم تقعد جارية شيرات، تقعد جارية، ما نقصحوهاش مليح، ما نقصحوهاش بزاف. هنايا نخلطوا الفرينة تاعنا، شوفوا نبداو نديرو غير بشوية حتى نشكلوا العجينة. بسم الله. نزيدو الفرينة، بسم الله. هنايا البنات تعرفوا الريحة تاع اليايوت كي راها تنطلق في الكوزينة تشهي. هنايا هكا صاي نبداو نلمو هكا. هنايا مكان العمل. هنايا شوف مازال مخصوصة فرينه. هنايا دروك لازم نزيدو، لازم نستعملو. كي زدنا هذه الفرينة غادي ندخلوها في بعضها بعض. دوك البنات غادي نستعملو اليد، نغسلو يدينا هكا. شوفوا العجينة كي تجي يا البنات، شوف شوف ها شفتوا ها. دوك البنات اش غادي نديرو؟ غادي نديرو المقله تحمى على الغاز، نديرو فيها الزيت، نخلطو مليح مليح باش ما تقعدناش الفرينة. هاكا شفتوا البنات، شوفوا كي تجي، شوف لازم تجي هاكا. هيا دوك البنات اش غادي نديرو؟ دوك غادي ندير الزيت يحمى على الغاز. هيا نبداو نقليو في الكعكعه تاعنا. شوفوا البنات هنايا عندي شوية تاع زيت نديرو هنايا، هي تشكليهم بالزيت، ديري شغل تنفخي صبعيك. هي تخدمي هاك كيما السفنج. نجيبو المغرفه نخدمو كيما السفنج يا البنات. خليها تشد روحها. باقا البنات صبروا، خلوها شوفوا. المهم يا بنات شكلوها كيما السفنج، كيما الحبة تاع السفنج نيشان. باش نوريكم غتبانوا لي غاية الغاية. المهم نقصوا لها الغاز، نقصوا لها الغاز باش تطيب غاية الغاية. كتسوي عليها هكا الزيت. شوفوا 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 هو. لازم لها حاجة كبيرة هذه باش تتقلب. ما نعرف لا يخرج لي هذا الكاطو ولا لا. بسم الله. هاكا شوفوا غادي نوجدوا له الاخر السكر، نحطوه direct في السكر. شوف البنات وين درنا السكر، شوف ها وين درنا السكر. شوف كي نقلعوها منا من المقله نديروها direct في السكر. شوفوا هذا طابت لنا. الله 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 الله. حطوها direct هنا في السكر. نديرو ثاني الزوجة، نديرو الزوجة. ديرو هكا علاه باش ما تجيناش مكلوزه، ما عليهاش، ما يهمش الشكل، الشكل ما يهمش. هذا خطاش la pâte تاعها شوية هشيشه، قيسو عليها هكا الزيت باش نتفخنا. شوفوا البنات تعرفوا غادي نديروا هذه ما نساوهاش باش نديروا لها نرمدوها في السكر مباشرة باش يلصق فيها. عجبتني فيها الخفة ماشي معجنه. والي والهديه البنات. شوف دايرين كيما les beignets، كيما العجينة تاع les beignets. سمحت فيكم وروحت وانا حاسبه نبلع، راني بلعت. ها حوجي انا، يا حوجي انا. حطوه هنا في السكر. قلت لكم يا البنات الشكل ما يهمش، الشكل من بعد يتعدل. المهم البنات، ها هو الكعك تاعنا، شوفوا كي جا شباب الله يبارك. رشينا عليه السكر بعد ما خرجناه مباشرة من المقله. شوفوا البنات كي جا، غادي نوريكم نقسم لكم حبه. شوفوا ما جا معجن، ما جا مكلص كما حنا نقولوا هنا عندنا في بلاصة معجن هكا شغل وثقيل، جا خفيف ريشه. رغم اني حرقت كاع صبعيه زعما معليش، على جالكم باش ندير لكم حاجة شابه وتعجبكم. هيا البنات غادي نوريكم دروك، غادي نوريكم كي جات الحبة. هيا من بعد. هيا البنات، ها هي الكعك تاعنا. شوفوا الكعكه تاعنا كي جات. شوفوا الشكل ما يهمش، خاطرش هي شوية، هي العجينة تاعها شوية هشه وشغل تلتم غير بالزيت. شوف شوفوا نقسم لكم حبه كي جات. شوف شفتوها؟ شوفوا من الداخل باش تقولوا معجنه ولا ثقيلة ولا ها شفتوها كي خفيفة. ان شاء الله يعجبكم الكعك تاع نهار اليوم. كعك في المقلاة لذيذ جدا لشرب الشاي، باش تشربوا لاتاي وتشربوا وباش تشربوا قهوة بالحليب. هذا ما يليق مع العصر. هيا البنات، راكي مشتركة جديدة ما تنساش ديري داك ال j'aime وتبارطاجي لي مع الحباب، تبارطاجي لي مع les amis تاعكم. مرحبا باللي جاو جداد، نقولكم مرحبا بكم. هيا البنات نخليكم في الامان، الى اللقاء.